لا اله الا الله. يلا ابو حيدر، مجازفة حلوه. زين، هاي ابو حيدر. يا اخي، ظل بالك يمه على شنو؟ روح جيب الحديد وفض الموضوع. بس هو هالطريق نمشي بيه، ما ادري وين نروح. ابو حيدر، طين. يعني دائما الاشياء اللي بيها بديل شنو؟ طين حر. روح للبديل وفض الموضوع. يا لا تظل الله. تلطم قدامي والطم قدامك، وليش صارت؟ وش خلاص صارت، يا شغله صارت. مثل شنو مثلا؟ مثلا إيه، لا، هسه لو احترق بالنقطة الرابعة مثلا، انا امشي بسيارة وصار بنشر، ثلاث ارباع نسولف، اقول لك البنشر حصوايه طقته لو برغي وشنو يعني؟ لو هنا كلش خطرة هاي، صدق خطرة. الموضوع خلص، الله يرحم والديك، ما عندنا وقت. ما ادري وياي. سويها ابو حيدر. الاشياء الصغار. سويها وتروح سفرة الى الله. بعد شنو؟ لا. لا والخوف. تجي صخرة جوا. شو اسوي بيه انا؟ خلاص، عافني يا اخي، عافني يا اخي، خوش هو ما قصرت في الخوش، شو اسوي بعد؟ يا الله. خلاص، انتهت، شيء بي بديل خلاص. اذا المرء لا يرعاك الا تكلفا فدعه. تنزل ولا منه. تكثر علي. ولا تكثر تنزل. عليه التأسفا، ففي الناس أبدال وفي الترك راحة وفي تنزل القلب ولا لا؟ صبر للحبيب وإن جفا، فما كل من تهواه يهواك قلبه، ولا كل من صافيته لك قد صفا. ما تنزل. ما راح اذب روحي حد يعني، شو اسوي؟ انا جاي اشوف روحي هنا، انا عبارة عن شنو هذا اللزقه؟ شنو؟ خلاص، فد شيء لا، انا لا، خلاص، عوف الموضوع، شوف بديل، انتهت خلاص.